الفيديو لا تنسوا ال like وال subscribe، comment، share، اشعارات، ويلا نبلش. السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلوا على النبي. النبي يا جماعة يا جماعة الخير. صلى الله عليه وسلم. اخر روحه رحناها كان فيها اكشن وكان فيها حماس على كيف كيفكم. يعني شفتوا اني خلص ان شاء الله باذن الله تعالى خلص، يعني فاصت عنه البيضة. فهلا رايحين ان شاء الله باذن الله تعالى مشان ناخذ له ماكينة مضبوطة تكون قوية، مشان ان شاء الله باذن الله يحسن يسحب السمك المضبوط. ان شاء الله. ورايحين على حلقة السمك على البنجره مشان نشتري الطعم تبع الصيد اذا الله راد. ان شاء الله. فحناخذكم معنا اذا الله راد، وكالعادة رحله الصيد ان شاء الله باذن الله تعالى حتكون ان شاء الله اليوم من الاخر، اليوم كلياتنا مشحونين. يعني ان شاء الله كل ما بنروح على الصيد بنكون هون جايين معنا. عم نكون كلياتنا اليوم، عم نكون كلياتنا، يلا كلياتنا اليوم مشحونين وجاهزين باذن الله تعالى. نار، شلون الهمه يا بنات؟ حماس. اليوم شلون موضوع الصيد؟ كويس. يلا ان شاء الله باذن الله تعالى، يلا خليكم معنا. هلا هون وصلنا على البنجره، صوري من السوق، سوق السمك. شوفي الرسمات ما احلاهم ما شاء الله. ان شاء الله. هاي القرش حيطالع محمد ما شاء الله. ان شاء الله. هلا ان شاء الله مثل ما قلنا هون، هون ان شاء الله حناخذ شوية طعم باذن الله تعالى. اوه لفافه. وحنشتري للصياد ان شاء الله باذن الله تعالى لفافه الاحلام اللي كان يحلم فيها. ما شاء الله في مثل حمود صياد وحاط في النار. لاني اثبت وجوده ما شاء الله تبارك الله. والله طبعا نزلنا عشان نشتري محمد لفافه. مثل هات واحد كيلو. هذا بعيد. بعيد فله. شوفوا لك نفس شوي مثل اللي شايفين مثل هيك. نفس لفافتي بالضبط. بالضبط. حلوة. مبروك. يمكن ايوه يعني نتخبط مع بعض. عنده لفافات. شوفوا الموديلات. شوفوا هاي كمان بالله عليك. شوفوا الناس. وليه موديلات لفافات. هذا زي هذا. شوفوا اللفافة اللون الازرق حلوة. وديهم هاي. شوفوا اكبر. هلا بقى اخيرا اخذنا له لفافه للباشا. والله دخلنا مشان ناخذ الطعم تبع الصيد. شلون في بصير بزبط وضع؟ ما شاء الله. شلون تمام؟ مية مية. هلا هيك اخذنا الخبار واخذنا الباغة. يلا خليكم معنا. وهلا طلعنا من بواب جدة ان شاء الله باذن الله تعالى. مثل ما انكم شايفين وراي في فلينات، فلاننا نصيد ان شاء الله باذن الله تعالى شوية كابوريا هالمرة، وبدنا نرسل ارسالية لجوا، نحط عليها فرخ طعم كبير بنرسلها لجوا. فان شاء الله باذن الله تعالى بنعين خير، وحنورجيكم شلون حنرسل الارسالية لجوا يعني باذن الله تعالى. شلون الهمه يا بنات؟ شلون النشاط؟ انا متحمسة كثير والله، متحمسة ان شاء الله باذن الله تعالى. وهي الطريق. يلا ان شاء الله باذن الله تعالى توفيق ان شاء الله عند رب العالمين. ان شاء الله. يلا خليكم معنا. ياسمين فلة ومحمد number 1، وانا بعرفكم انتم number 1، وهذا number 1 يعني انتم كل ما بعدي من هون بشوف number 1 بتذكركم فيه. الله يسلمكم. رأيي ها؟ صورناكم number 1 مرة ثانية، والله تستاهلوا number 1 وانتم عارفين. هلا بقى ام السوس ام الفل، بعد ما فكرنا ايش نتغدى ايش نتغدى، قلنا احسن شيء نجي على مطعم حاشي، اكله طيب ومظبوط. فهلا ان شاء الله باذن الله تعالى هننزل نتغدى، في عندنا جلسة عائلات عائلات كمان، فهننزل ان شاء الله نتغدى هلا باذن الله تعالى، وبعدين حتشتغل الفعاليات. شلون؟ الفعاليات الرائعة جدا. كثير متحمسين والله متحمسين. يلا خليكم معنا. وصلنا لهون ما شاء الله. وين حتبركوا؟ هون هون وين؟ انا رأيي نروح هون. هون؟ يلا ادخلوا شوف شوف، خليني اشوفها كويسة. يلا ادخلوا. يلا روحوا. هون جلسة. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة يا شباب. هون هنيك وهيك وهيك من الفل. شلون؟ خيال الصراحة. بس هو أهم شيء إن المطعم نظيف ما شاء الله، نظيف نظيف جدا نظيف. يعني شايفين ما شاء الله شلون نظيف نظيف. يلا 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 خليكم معنا. جبنا هذا هلا وصلت الطلبية بإذن الله. يلا ام السوس زبطي لي اوضاعك. يلا محمد زبط لي اوضاعك. يلا بقى. تفضلوا تفضلوا مع العافية. تفضلوا مع العافية. الله يرزقك، يعطيك العافية. جايز وصلنا ما شاء الله. شوفوا الأجواء، ما بعرف مبين علي صوتكم ولا لا. أجواء كثير خرافية، خرافية ما عم بحكيها كثير كثير. مبروك يا محمد. مثل لفات ولا بالضبط؟ نفس لفات بالضبط. ان شاء الله ان شاء الله الله من بعض ان شاء الله عالكهرباء. صور صور ان شاء الله. شايفين يا لفاتنا محمد؟ فيها استفتاح كويس ما شاء الله. الجو والله ابدا ما مثل هيك، هيك نصب هيك هي التصوير هلا هيك ما شاء الله، ما شاء الله المنظر ما شاء الله. والله في هوا كثير، في هوا والله ما شاء الله تبارك الله، منظر خرافي. تحمست انا، بدي انزل، بدي اشك. انا بدي ازت حالي هيك، بدي ازت حالي بحالي والله. وانا كمان حاخذ سمك بايدي. بدل العيد ولا مبروك. كم سمكة حتفلتي لي هالمرة؟ جد ناوي تفلتي لي؟ والله 50 سمكة. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. يعني 30، نصهم نص لنا ونص للبحر. ان شاء الله لاهلهم. نص للبحر. يلا شو مصنا، اذا صدنا 5، 2.5 لنا، 2.5 للبحر. خلص قرار، تحدي. اتفقنا. يلا دائما التعبين ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. والله انا طالع اكبر. اذا صدنا 50 بنزيد بناخذ نحن اللي ضعفينا والباقي بنزيد. ويلا ان شاء الله. شوفوا الغروب شلون صار منظره. تعرفوا شلون ما شاء الله منظر الغروب مع احلى مع البحر. بدر ما شاء الله. شوفوا ما أحلى الجو كثير. والله حمد كمان زاد سناته الكبيرة. شلون حمود؟ والله الوضع كيف كيف. والله زادت السنارة الكبيرة. هلا بحكينا. شوفوا والله زادت السنارة، ما بعرف إذا مبينة ولا لا. طبعا نظبط طعم عشان السنارات الصغار. الله يبارك بقى حمدي يظبط الطعام إن شاء الله تعالى، عشان بقى نصيب إن شاء الله. شوفوا الله يظبط الطعام. طالعوا بسم متحمسة الله. أنا. والله أنا كمان. والله ربي يضرب هيك شي على السنارة الكبيرة. متحمسين مضوي، متحمسين على الفزقر من الفيلم، متحمسين على الفزقر. ايش رايك؟ مبين مش مبين؟ ايه مبين. أيوة، يلا فكرة متحمسين على كويسة. الفزقر ان شاء الله. إيه، يلا ان شاء الله. هلا صحينا من النوم، طلع من السوس المنظر، منظر شوف الشروق. الشمس، منظر الشروق اقسم بالله لوحة. والله ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. فهلا اول الفعاليات، تفرجوا ما شاء الله. احنا قلنا لكم من اول على الكابوريا، يعني يمكن تقريبا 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 اللي صدناهم نحن شايفينهم. شوفوا بيطلع يمكن شي 70، بيطلعوا 70 واحد. شوفوا بيطلعوا 70 واحد كابوريا ما شاء الله تبارك الله. فهلا حنعدهم قبل السمك، هلا ان شاء الله حنباشر الصيد. فهلا حنعد هدول ونقول لكم كم واحد كابوريا، وخليكم معنا. ما شاء الله محمد من اول يزتوا على البحر. يلا محمد ان شاء الله فالك سمكة. يلا محمد زد زتي، يلا بسم الله ما شاء الله. يلا ان شاء الله فالك سمكة. ما شاء الله تبارك الله 73 كابوريا حباي، 73 حباي. انا مثل ما قلت لكم هدول نحن طبعا ما بناكلهم، فواحد من حبايبنا قال بده اياهم، فحنعطيه اياهم ان شاء الله باذن الله تعالى. شايفين هذا؟ هي في لها اسم هي، بس انا ما بعرف شو اسمها، حتى جواتها موجود فعم نستنى ان هي تطلع، بس منظرها كثير حلو، كثير كثير حلوة. جايز فلة صادت سمكة. طبعا هلا مثل ما عرفتوا طلع الصبح، طلعت الشمس والبحر صار حلو. والله فلة صادت سمكة النقطة كبيرة والله ما شاء الله. شوفوا على قده. طبعا هي حتنحط بالمحيا مع اخواته. طبعا احنا قلنا انه اصلا السمك نصين. طبعا انا باخذ سمكتي. فزشتي. نصين. حطينا شوكة ما شاء الله. هلا حمدي حيحط السمك بالمحيا. ما شاء الله منظرة. عم شلبنا، عم شلبنا مي. ابو نقطة شعور. هي ابو نقطة شعور هاي. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. ام الفل سابقتني يعني سنارتي نزلت سنارة كثير. بالو سنارتي نزلت. هلا حمال حتى هو زيت. هاي سنارته. حمال يحط السمكة مع اخواته. حطيت له سمكة ان شاء الله كبيرة كثير. ما شاء الله. هلا حمد حيوريكم مقاسها على الكاميرا. حيوريكم حمودة مقاسها على الكاميرا. ما شاء الله، شوف المقاس الحلو. ولا لا؟ ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. شوف شلون انا يا صياد يا واحد. انا ما شاء الله. ابو ناض انا ما بيشيلها. تبارك الله. انا اوريهم مقاسها. ان شاء الله الف مبروك. ما شاء الله الف مبروك. فض كل البحر ولا لا؟ فض وحش وحش وحش. كل ابو نقاط بيضات اي شيء. جايز وهلا خليكم معنا. حبايبنا انا نازل على المي مشان نطلع المحيط. ننطر السمكات هون ونشوف كم سمكات مشان بدكم عندنا نصورها على المي ونوصل ناخذ النحله. المشكلة ان المي صايرة ضحلة، يعني هيك ما واضحة كثير، فانا حافت لكم اياهم على الشط، يعني حطالع المحيا لبرا، حافلت السمكات على الشط. شوفوا خذوا لكم غطسة هون، شوفوا السمكات في المحيا. نحن حنفلتهم، بس حنفلتهم برا، ما حنفلتهم هون. وهي هي مش هيك نمشي شوي. هي حلو في نقط. ما شاء الله. يلا نص لنا ونص حنرجع. يلا شوف، بسم الله الرحمن الرحيم. يلا. هي هذه من الأرض. دي من الارض. اوه يا صار عينك. يا محمد صار شاحن. ها راح وحده، راح وحده. يلا هاي وحده، وين الصوب الثاني؟ هاي هاي وحده كانت صوب الثاني. يلا. كهنة. ايوه. محمد زح شوي. وحده زح شوي، وحده لعنا، وحده للبحر. صوري هون من فوق. صوري هون تحت، المي صايرة ضحلة. وانا طبعا هاي وحده لعنا، انا بفضل الزحمة. وهي وحده للبحر. الزحمة. والله صوركم بالمي. وانا الزحمة. لا والله صورت المي، بس المشكلة ايش؟ مش شايفين. هاي وحده لعنا، هاي وحده للبحر. عم ناخذ لعنا الكبار، ناخذ لعنا الكبار، هاي صغار للبحر. يلا شوي رمل. هاي وحده لعنا، هاي وحده للبحر. والله بنط هاي كبيرة. ها ما شاء الله، شايف الشافن؟ شاف شافان صغيرة محمد صالح. ما شاء الله، شايف الشافن؟ كان الشافن. شافان. يلا هاي وحده للبحر، هاي وحده لعنا. ما شاء الله تبارك الله. هاي وحده للبحر. الشعور هذا بالشعور. شعور. هي لا. وحده للبحر، هاي وحده لعنا. جماعتنا بده يرجعوا على البحر، عم ينزلوا. ايه عم ينحط. ما شاء الله، شوفوا معاذ. هاي وحده لعنا، هاي وحده للبحر. عزلت هاي للبحر. لا، هاي وحده كمان للبحر. يلا ها. ايه لا، هاي تبعي. هاي تبعي. صار يسبح هون. دوخانين، شايفه؟ تمنيت اني اصور يكون يعني مثل ما فلتناهم كان جوات المي، بس بقى هيك صار. يلا خليكم معنا. هاي ما شاء الله تبارك الله الكابوريات عابية الثلاجة، عابية الثلاجة، كابوريا، كله كابوريا. هاي هذول إذا السمك اللي جبنا. رجعنا دعم سمك على البحر واخذنا ما بعرف 11 او 12، ما بعرف. المهم هاي حصيلة، هاي حصيلتنا اليوم ما شاء الله تبارك الله. فوالله ما شاء الله تبارك الله، يعني الجو والجلسه لهتنا عن الصيد، الا ما شاء الله والله ابدا كل زتة بواحد او باثنين ما شاء الله تبارك الله. والكابوريا شوف هذا ما بعرف 70 75 واحد. اي والله ما شاء الله ما شاء الله يعني ابدا ما شاء الله تبارك، مثل ما شايفين عم نتطاير الهواء، يعني الجو حلو، الجو كثير كثير حلو والله، لهانا عن الصيد. شوف ما شاء الله الجو شلون. وهلا حبايبنا وصلنا لنهاية ال vlog. ياسمين شوفوا شلون واطية راسها ورا لاني انا عسانه منطفيه. طيب من الفل، من الفل شلون كانت الدنيا معك؟ والله الحمد لله كان 100 100، والاجواء كانت كمان ما شاء الله. نهينا لكم الرحلة من السيارة لاني برا هوا، فحيصير الصوت هاي. شوف تفهموا علينا يعني. فوالله كانت الرحلة كثير كثير الحمد لله رب العالمين موفقة، وما شاء الله تبارك الله الصيدات والحركات وكذا. فان شاء الله تنبسطوا فيها وتستمتعوا فيها، ولا تنسوا ال like ولا تنسوا تشتركوا في القناة. ويلا من الفيلم بحبكم كثير، ويلا bye.